السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم يا بنات في فيديو جديد على قناتي. اليوم راح نشوف مع بعضنا طريقة فصالة كم الفراشة. كما راكم على بالكم الصيف على الأبواب وراح تحتاجوا هذا الكم باش تخيطوا القنادر تاع الصيف. أول حاجة نبداو بها هي ال patron. نجيب الورق تاعي طول تاعو 40 سنتيم على 40 سنتيم ونطبقوا على 4 بالطريقة هذه، ونبداو نرسمو نصف دائرة. voilà نصف القطر تاعها 20 سنتيم بالطريقة هذه، ونقصو. كي نفتح الورق تاعي نلقاه على شكل دائرة كما راكم تشوفوا في la vidéo. voilà نعاود نطبق الدائرة هذه على زوز ونعين المنتصف. من بعد من المنتصف هذاك نحسب 7 سنتيم ونحط صبعي على 7 سنتيم هذيك ونطبق الجهة الأولى. voilà ومن بعد نجي ونعاود نرسم دائرة أخرى نصف القطر تاعها 7 سنتيم بالطريقة هذه من الفوق فقط. كي نوصل لتحت راح نوصل حتى للأخير تاع الورق. voilà كما راكم تشوفوا في la vidéo يا بنات. ونجيب المقص ونقص هذا القوس اللي رسمناه. هذا هو الشكل النهائي تاع ال patron تاعنا. voilà نفتح الورق تاعنا بالطريقة هذه، وهذا هو ال patron تاع كم الفراشة تاعنا. شوفوا لي كيفاه جا. voilà درك انايا نروح نجيب القماش تاعي نطبقو على 4 بالطريقة هذه. جيبوا القماش نفس قياس ال patron، يعني قياس ورق ال patron، وطبقوه على 4 بالطريقة هذه. ونجي نحط ال patron تاعي كيما هكا من الجهة المقفولة، نفيكسي ال patron ب les épingles ونقص عادي، نقص القوس الاول ونقص القوس الثاني، نحي ال patron. voilà وها هو الكم تاعي. voilà البنات هنا نكون وصلنا la fin تاع la vidéo. نتمنى تكونوا استفدتوا. ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner للقناه باش يوصلكم كل جديد، والى الملتقى ان شاء الله.